سامسونج وهواوي طايحين في بعض في مسألة الابتكارات وإصدار آخر الأجهزة، وأبل فعليا صارت في الصف آخر شيء في الطابور. فاللي صار إن تيم كوك طلع في الإعلام وقال أصلا إحنا السنة هذه بنطلع ابتكار بينسيكم كل شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار العلوم والتقنية. بداها بأول شيء من جامعة MIT. دائما في ابتكارات وأشياء كثيرة قاعدة تصير من عندهم مع الأبحاث اللي يسووها. فآخر شيء طلعوا تشيتا آلية، مو تشيتا عادية زي النسخة الأولى، لا تشيتا مصغرة، ميني تشيتا. الفكرة في هذه التشيتا المصغرة تقدر تتحكم فيها لاسلكيا، ولكن تقدر تسوي حركات مختلفة، تقدر تنط وتقلب تتشقلب لورا. أيضا تقدر تتحكم فيها بطريقة جري، نقدر نقول هرولة 5 ميل في الساعة، ولكن التوازن حقها مجنون. فكرة انه هذا الروبوت قاعد يحلل الامور ويحلل جسمه مع الارضية اللي موجود عليها ويتوازن، شيء جدا ضخم. فدخلت المنافسة MIT نفسها، دخلت المنافسة مع بوستن داينامكس، فعلى اساس انه دحين اكثر من جهة تتنافس لايجاد الروبوتات اللي حتسوي لنا مشاكل في العالم بعد كم سنة. مع السفرات الكثيرة لأوروبا وأمريكا، البحث عن التقنية، أكيد يشوف أنه السيارات ومشاركة السيارات عن طريق التطبيقات ومشاركة السكوترات عن طريق التطبيقات وأيضا السياكل، هذه كلها أشياء قاعدة تطلع كظاهرة كبيرة تنتشر بالذات في قلب المدن. قلب المدن تلاقي عندك سكوتر تروح تستلفه، تأخذه، تستأجره بالساعة، يحسب لك بالدقائق، يحسب لك بالميل على حسب نفس الخدمة. خدمة جديدة أيضا دخلت في الولايات المتحدة الأمريكية، والمفروض أنها تصير تأجر سياكل ثلاثية الكفرات. سياكل ثلاثية الكفرات بالبطارية حتمكن نفس الناس التنقل بكل بساطة. شالوا عنهم صعوبة الدباب وأنه لازم تتعلم على الدباب عشان تسوق عليه أو حتى السيكل، فهذه تعتبر زي المركبة الصغيرة محددة السرعة، فأيضا حتبدأ في الانتشار. الشيء اللي ملفت أنه إلى الآن ما صار في خدمات ضخمة متاحة في الشرق الأوسط من هذا النوع، رغم وجود أسواق جدا بحاجة هذه الأشياء. لو تكلمنا عن السوق المصري، السوق الأردني بحاجة وسائل تنقل مشتركة، ولا إيش رأيكم؟ كريم وأوبر يتنافسوا مع بعض، ودائما تطلع شائعات أوبر حتستحوذ على كريم وصفقة بالمليارات، ولا واحد فيهم إلى الحين دخل في مجال الأسهم وفتح الIPO حقه. ولكن اللي صار إنه ليفت برضو جت ودخلت هي وصارت أول شركة تتيح أسهمها. فليفت حاليا تستحوذ على 39% من الحصة السوقية لهذا النوع من التطبيقات في الولايات المتحدة الأمريكية، حصة لا يستهان فيها أبدا. عام 2017 كانت فقط 22%، خلال سنة 17% زيادة في مستخدمين ليفت وأيضا في قائدين المركبات. الريفنو حقهم جدا ضخم. وبرضو ليفت بدأت في الجامعة كانت يسوي زي الكاربولينج، يتشارك السيارة فأنت تمر على 2 3 4 من أصحابك عشان توصلهم، ومنها استحدثت خدمة ليفت وكانت باسم ثاني أصلا. هنا عندنا خدمة أوبر، عندنا كريم بالنسبة لي هي الأساسية المفضلة. فلما نتكلم على الخدمات هذه اللي موجودة نبغى تنافس أكثر فيها. ليش ما قاعد يصير تنافس؟ ما أدري، وأتمنى هذا التنافس يجي زي ما هناك قاعد يجي مع تطبيقات كثيرة، وتلاقي النتيجة تطبيقات أكثر تصير أضخم وناس يسترزقوا والربحية تعم الكل. في حلقات ماضية تكلمت لكم على السوشيال سكور اللي هو الدرجة الاجتماعية اللي يضبطها النظام في الصين مع كل الشعب. فأنت كيف معاملاتك المالية، كم مديون لفيزا، كم مديون لماستر كارد، كم مديون لنفس البنوك، يطلع لك سوشيال سكور، درجة اجتماعية. هذه الدرجة ترفعك وتنزلك في الخدمات والإمكانيات اللي أنت تقدر تحصل عليها في نفس الدولة. فكل ما كنت مديون وكل ما كنت تشتري أشياء ما أنت بحاجتها عن طريق الدين، النتيجة السوشيال سكور حقك ينزل. وأيضا إيش يصير؟ تحرم حتى من القطارات، من التنقلات العمومية. وفي خطوة مستغربة مؤخرا منعت الصين أكثر من 10 ملايين شخص من استخدام القطارات. هذا كان عام 2018، والحين دوبهم أدرجوا 1,000,000 شخص من جديد في الحرمان من استخدام القطارات والتنقلات العامة، لأن السوشيال سكور حقهم سيء، إنه الدرجة الاجتماعية حقتهم سيئة في التعاملات المالية. المستغرب مو هنا، لما نفس الاجتماعات حقت الحكومة حقتهم قاعدين يقولوا النظام القادم اللي المفروض يطبق حينزل زي التطبيق، الشعب كله يقدر يساند ويساهم في هذا التطبيق، بحيث انه اذا انت ماشي يجيك تنبيه انه في واحد قاعد يمشي جنبك السوشيال سكور حقه سيء، فايش تسوي؟ تبلغ عليه لو شفته يشتري شيء. جد هذا الشيء اللي قاعدين يبحثوه بيطبقوه. فتصير انت تبلغ عنه انه قاعد يشتري شيء، او حتى مطلوب منك تروح وتنصحه، يكفي تشتري اغراض، ضبط السوشيال سكور حقك، ضبط امورك، تراك اشغلتنا وتعبتنا في الديره.
تخيلوا. فبالنسبة لي لا، هذه تعدت الحدود. ما نتكلم على إمكانيات جيدة للمستخدمين، ولكن رقابة جدا كبيرة صارت من الحكومة على الناس، بل أيضا تقييم لدرجات الناس ومستواهم. شيء عن نفسي أحسه محزن. أنتوا إيش رأيكم؟ تويتر ويوتيوب قاعدين يطوروا في منظومتهم، بعضهم يطوروا تطوير جيد وبعضهم يطوروا تطوير طالع فيه تقول اقدر اقول جيد ولا لا، ما ادري. المهم تويتر دحين امكانيه ازاله التعليقات او اخفاء الردود اللي تجيك على بعض التغريدات حتبدا في الظهور تدريجيا للمستخدمين، وشيء جدا ممتاز. الحلو انهم ايضا في تويتر شكروا الشخص اللي عطى الاقتراح هذا الاول، وما زلنا كلنا ننتظر الشيء الاساسي اللي نحتاجه من تويتر، امكانيه تحرير التغريدة بعد ما تطلع بدل ما تمحيها وتسويها. قابلية هذا الشيء انه يصير ولا لا ما ندري، ولكن الشيء الجيد ارجع واقول قاعدين يطوروا منظومتهم. نروح ليوتيوب. يوتيوب قاعدين يطوروا المنظومة، ولكن احيانا تطويراتهم تلاقيها مستغربة. في هذه الحالة انا عن نفسي اميل الى نعم كويس الشيء اللي انتم سويتوه الى حد ما. فيوتيوب مع المحتوى اللي يطلع فيه ماينرز، يطلع فيه ناس اقل من مثلا 14 سنة، ايش اللي حيصير؟ حيتم الغاء التعليقات، ما حتقدر اصلا تعلق على هذا الفيديو. احد الاسباب الاساسية من وجهة نظر يوتيوب التنمر الكبير اللي قاعد يصير على صناع المحتوى، بالذات الماينرز الصغار في العمر اللي ما يقدروا يسووا حاجة لمواجهة هذا التنمر. مهما صار فلترة للكلمات اللي حتصير لها او نقول في التعليقات، هذه الكلمات ما حتقدر تصل الى مستوى تفكر في العقل البشري انه تقدر تعرف انه هذا تنمر باسلوبه وبآخر. فهنا يوتيوب اتخذت الخطوة بأنه أي فيديو محتوى يكون فيه ماينرز زي الفيديوهات العائلية، الواحد هو عائلته يتمشون يروحون يجون، يمكن يتعرضوا لإلغاء التعليقات. وكلنا عارفين لما تبطل مفعول التعليقات في الفيديو إيش يصير؟ يقل التفاعل بشكل جدا كبير مع هذا الفيديو. تشتري جوال معاد تهيئته ولا لا؟ استفتاء سألتكم يا آخر حلقة أخبار قبل معمعة الهواوي والسامسونج والأشياء دي كلها، وأكثركم قال لا ما أشتري جوال معاد التهيئة. 53% منكم قال ما يشتري. 48 تقريبا أو 47% قالوا نعم نقدر نشتري جوالات معادة التهيئة. ولاقيها شيء مستغرب نفس النسبة هذه، وبرضه غير مستغرب. ليش؟ لأنه في ناس بدهم شيء جديد، الجهاز الجديد اللي يقعد معي سنة سنتين ثلاثة وأرتاح وأعرف أنه محتواي فيه أمان. مبدأ الخصوصية أيضا في المجتمعات عندنا شيء أساسي، وأحب هذه الخصوصية أنه أحافظ عليها. أحيانا تلاقي خلي جوالي عندي ما أبيعه ولا إني أبيعه كجوال مستخدم، يمكن أحد يقدر يسترجع الصور. اوكي هذا استفتاء وكان وضع جدا جميل. ننتقل للاعبين الكبار، ولكن قبل خلينا نروح للون بلس 7 اللي ظهرت له صور. التسريبات هذه توضح انه يمكن يكون في كاميرا البوب اب. البوب اب هذه الكاميرا اللي تطلع من البرواز وتمكنك من تصوير صور. فهنا اخفوا الكاميرا الاماميه وانت ارتحت. حركه سوتها اونر، حركه سوتها فيفو، كثير من الشركات. هل هي مفيده ولا لا؟ بصراحه ايه، تحصل على شاشه كامله. واصلا الكاميرا الاماميه السيلفي انت مو دائما قاعد تستخدمها، ولما تتخبى ايضا خصوصيه انت ترتاح عارف ما في كاميرا اماميه موجهه عليك. فاذا ثبتت نفس التسريبات فالون بلس 7 يمكن يكون جوال جدا جميل. الحين نروح لسامسونج، هواوي وابل. فأول حاجة لما نبدأ بسامسونج والجالكسي اس 10 بلس، هو الجهاز اللي عليه طلب أكثر، تركيز أكثر، بيع أكثر، وشراء أكثر بشكل جدا كبير. عندنا في المملكة العربية السعودية عندكم الاس 10 اس 10 بلس والاس 10 اي. الاس 10 اي بيكون حصري على أحد المشغلين، والاس 10 بلس والعادي الناس أقرب إنهم يشتروا البلس من كمية الكونتنت والمحتوى اللي قاعدين نشوفه على البلس، وأكيد الأرقام حتبان خلال نهاية الربع الأول من عام 2019. فالجوال قاعد يؤدي أداء جدا جيد من ناحية المبيعات. الجدير بالذكر أن الناس قاعدة تختبر فيه وتسوي فيه تحديات كثيرة، منهم إحنا قاعدين نسوي لكم مقارنات أساسية على هذا الجوال. ولو تكلمنا الاس 10 بلس، حساس البصمة جدا قوي، الخدوش ما أثرت عليه من أحد صناع المحتوى اللي أثبت أن الخدوش ما تأثر على حساس البصمة، وأنه جدا ذا كفاءة عالية. ولكن الكسور اللي نقدر نتكلم على الكراكس في نفس القزاز الأمامي، الواجهة الأمامية، هي الساعات اللي تأثر على البصمة، وهذا شيء طبعا أحس أنه جدا منطقي. S10 بلس، S10 والاس 10 اي من الجوالات الأخيرة لشركة سامسونج، وفعليا قاعدة تبيع بشكل جدا جيد. ولو انتقلنا على هواوي، فبعد المؤتمر الأخير اللي طلعوا فيه الميت اكس ما شفنا جهاز جديد فعلي في السوق حينزل. ميت اكس نهاية السنة، جدا منافس لسامسونج، سعره غالي شوي، ولكن الى الحين ما اختبرنا ولا جربنا عشان نعطي الرأي الكامل، ولكن منظوري انه شيء جيد. بس الكلام الحين على البي 30 والبي 30 برو اللي مفروض مؤتمرهم يوم 26 مارس في مدينة باريس بإذن الله، وبكون معاكم هناك.
تلميحات كثيرة عن الصور المقربة اللي تطلعها هواوي، لا نفس الترقيب. كثير من الصور طلعت على السوشيال ميديا تبين لنا قدرة التقريب في نفس ال P30 Pro، فهنا نقول احنا متشوقين للجهاز. وايضا التسريبات الاخيرة وضحت لنا نسخة ال P30 وال P30 Pro. P30 Pro الميكانيزم حق نفس الكاميرات الخلفية أكبر، ميكانيزم اللي هي نفس الجزئية الأخيرة حقت الكاميرات، ولكن لما تشوف نسخة ال P30 حتلاقي كاميرتين هي اللي موجودة ورا. فأكيد أتوقع أنه التركيز حيكون على قدرات التصوير الفوتو الصور ويمكن الفيديو من ناحية ال P30 وال P30 Pro بالتحديد. متشوقين لهذا المؤتمر لأنه هنا وحتبدأ المنافسة. متشوق فعليا لهذا المؤتمر لأنه مع الأجهزة حقت 2019 كل ما زادت تبدأ المنافسة بين الشركات، ونبدأ نشوف فعليا نتائج عام 2019 من جديد الأجهزة. نروح الحين لشركة أبل اللي كانت قاعدة كذا مروقة في الغرفة تطالع هذول الاثنين قاعدين يطلعوا أجهزة، هذا فولد ثاني الميت اكس، وكل واحد قاعد يطلع لك ابتكارات، وكل واحد من الابتكارات هذه قاعد يطلع لك إمكانيات قوية وشيء رهيب وشيء ممتاز، وهم ساكتين. قاعدين نتكلم على تسريبات الايبودز او الايربودز 2، حتى نسيت اسمها بستخدمها، ايربودز 2، وبرضه تسريبات عن مثلا لوحي جديد، تسريبات اخرى عاديه. ولكن تيم كوك على اساس انه يهدي اصحاب الاسهم ويهدي نفس المحبين شركه ابل، ايش قال انه حاجه حتطلع من ابل خلال هذه السنه حتكون مايند بلوينج، تفجر راسكم من قوه ما هي خرافيه كتقنيه. وما أعطى أي تلميحات عن أي مجال حتكون في هذه التقنية. هل هي فعليا الجوالات اللي تنفتح اللي تنصفط زي الفولد والميت اكس؟ هل هي حتكون في ايفون جديد مبهر ايفون 11؟ هل تقنية مختلفة كنفس البلاتفورم حقت المحتوى المرئي اللي بيطلعوه ولا لا؟ ما حد يدري. ولكن هل أنت متفائل أم متشائم؟ ومنها حنشوف خلال الأسابيع الجاية إلا ما يطلعوا تسريبات، وأحيانا حتكون هالتسريبات عمد هم مطلعينها على أساس يعرفوا وش الشيء اللي الناس متشوقين له ويحاولوا يثبتوا وجودهم أثناء ما في شركتين ضخمة حاليا قاعدة تتنافس. لو نتذكر قبل كم سنة كنا نقول سامسونج أبل، الحين سامسونج وهواوي قاعدين يطحنوا في بعض، وأبل قاعدة كمان ما قاعدة تسوي شيء للأسف. من المؤتمر الأخير للحين ننتظر الابتكارات القوية حق شركة أبل أنها ترجع. نهاية الحلقة، وكل حلقة باقي شوي على 2 مليون، فالله رب العالمين يقدرنا نوصل لها الرقم وأكثر بإذن واحد أحد بإذن الله، فضل سبحانه وتعالى، ثم بمجهوداتكم أنتم مشاركة. بس هذا اللي نحتاج منكم، وأيضا تعطونا تعليقاتكم وش الشيء اللي أنتم تحبوه مع شوية لايكات وبس. نهاية الفيديو، كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. نشوفكم على ألف خير.